بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. يقول تبارك وتعالى: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. يخبر سبحانه وتعالى أن الطعام كله كان حلا لبني إسرائيل، أولاد إسرائيل. إسرائيل هو يعقوب عليه السلام، وأولاده 12 تناسلوا، أرسل الله تبارك وتعالى فيهم الأنبياء والرسل. فقبل مجيء موسى عليه السلام وإنزال شريعة التوراة، فإن هذا القسم بني إسرائيل كان كل الطعام حلا لهم، لم يحرم الله تبارك وتعالى عليهم شيئا من الأطعمة. قال جل وعلا: إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. وذلك أن إسرائيل قيل إنه حرم على نفسه لحم الإبل وألبانها، قد كان يحبها حبا عظيما، وأنه تركها تعبدا لله سبحانه وتعالى على نفسه هو، ولا ليست شريعة مما أنزله الله تبارك وتعالى وألزم به بني إسرائيل. وهذا كان قبل نزول التوراة، قال كان قبل أن تنزل التوراة. ثم لما نزلت التوراة فإن الله تبارك وتعالى قد جعل لهم شريعة في التوراة، ومن هذه الشرائع أن الله تبارك وتعالى قد حرم عليهم بعض الطيبات التي أحلت لهم، وكان هذا التحريم عقوبة منه سبحانه وتعالى على فعلهم، كما قال جل وعلا: فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل. فحرم الله تبارك وتعالى عليهم بعض هذه الطيبات، كما ذكر في قول الله تبارك وتعالى: جاء قول الله تبارك وتعالى: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. فأخبر سبحانه وتعالى أنه حرم عليهم بعض هذه الأطعمة، وهي من الطيبات وليست من الخبائث، لكن حرم الله تبارك وتعالى لهم هذه الطيبات، قال ببغيهم وإنا لصادقون. وإنا لصادقون فيما أخبر الله تبارك وتعالى بهم عن هذا التشريع، وكذلك فيما عاقبهم الله تبارك وتعالى به على هذه الجرائم التي ارتكبوها. قبل أن يحرم الله تبارك وتعالى عليهم هذه الطيبات، كل الطعام الطيب كان حلالا لهم منذ إسرائيل عليه السلام. هذا يقوله الله تبارك وتعالى، وذلك أن هؤلاء يقولون لا نسخ. قالوا النبي صلوات الله وسلامه عليه: إن دينك هذا الذي جئت به تنسخ شريعة التوراة.
كيف تنسخ شريعة التوراة؟ والنسخ لا يكون يعني في دين الله، لأنهم زعموا أن النسخ يكون بداء، وكأن الله بدا له شيء وظهر له شيء لم يكن معلوما عنده قبل ذلك، فمن أجل ذلك يبدل يعني الأمر. فأخبرهم سبحانه وتعالى أن يعني بالنسبة للشرائع، النسخ في الشرائع ليس عن بداء، وإنما النسخ الذي يعني هو ممتنع على الله تبارك وتعالى اللي هو نسخ الأخبار، فإن نسخ الخبر كذب. أما الشريعة فإن الله تبارك وتعالى يشرع لعباده من التحليل والتحريم بحسب الحال. فإن مثلا الزواج بالأخت قد كان في أولاد آدم، ليس في الأرض غيرهم، فلذلك كان يتزوج الأخ من أخته فقط بفارق البطن، يعني يتزوج الابن الذي يكون الأخ الذي يكون في هذا البطن من أخته التي كانت في بطن أخرى، مثلا بالنسبة للتوائم. هذا بحسب الحال. من الأمم لا يكلفهم الله تبارك وتعالى بالقتال، ثم لا يكلفهم بالقتال لضعفهم في ذلك الوقت، ثم بعد ذلك يشرع لهم الله تبارك وتعالى القتال. الله تبارك وتعالى في تشريع الطعام بالنسبة لبني إسرائيل في الأمر كان الأول حل لهم، جاء موسى بدين الله تبارك وتعالى، ثم إن هؤلاء التوا وعاندوا، فأخذهم الله تبارك وتعالى بالشدة بأن حرم عليهم بعد هذه الطيبات، يكون هذا نوع من العقوبة لهم، فهي عقوبة بحسب حال هؤلاء، نوع من التقويم لهم. ثم إنه لما جاءهم عيسى رفع الله تبارك وتعالى عنهم بعض هذه العقوبات. فهذا النسخ في التشريع إنما هو بحسب يعني هذه حسب الأوامر والنواهي، إنما هو بحسب الحالة. لله تبارك وتعالى حكم عظيمة في النسخ، فقد يكون النسخ من الأمر الشديد إلى الأمر المخفف تخفيفا منه، وقد يكون من الأمر الخفيف إلى الأمر الشديد، هذا أخذا بالعزيمة، لأن الأمة تحتاج إلى هذا. وفي الشريعة الواحدة شريعة محمد صلوات الله وسلامه عليه جاء النسخ. ففي أول الإسلام مثلا منع المسلمون أن يردوا الإساءة بالإساءة، إساءة الكفار، بل يجب أن يصبروا عليها. لم تر الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. كفوا أيديكم يعني عن قتال الكفار، حتى وإن قاتلوكم وإن عذبوكم وشردوكم فاصبروا على الأذى الذي يكون حتى يأتي الله تبارك وتعالى بأمر من عنده وفرج من عنده. ثم كان فنسخ يعني هذا يعني العفو عن الكفار وعدم رد سيئتهم بسيئة، نسخ بآية السيف. قيل لأهل الإسلام بعد ذلك أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير، الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. وأخذهم الله تبارك وتعالى في بدء الأمر أهل الإسلام بالشدة. يجب على المسلم أن يصابر 10 من الكفار ولا يفر منهم، يقاتلهم ولا يفر منهم، وإن فر يكون متولي من الزحف. ثم خفف الله تبارك وتعالى هذا الحكم بعد ذلك، فقال الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200. إذن 1 ب2، فلا يحل المسلم أن يفر من 2، وهكذا. فهذا نسخ لحكمة. كذلك بالنسبة للخمر مثلا، لما كانت مستشرية في المجتمع الجاهلي يشربها الصغير والكبير والرجل والمرأة، يتصبحون بها، ويعني هي غبوقهم في المساء، فهي صبوحهم هي غبوقهم، هي منتشاهم وشربهم عند تجمعهم، هي نشوتهم، هي غناؤهم، هي شعرهم. لما كانت مستشرية على هذا النحو لم يحرمها الله تبارك وتعالى دفعة واحدة، وإنما تدرج معهم سبحانه وتعالى في تحريمها. فالنسخ له حكمته. ثم إن كل رسول يأتي
يكون يعني قد ينسخ بعض ما جاء في الشريعة السابقة، فإن عيسى نسخ أشياء مما جاء يعني في شريعة موسى، من أنه أحل لهم بعض ما حرم عليهم، من أنه أمرهم كما جاء في الإنجيل قد سمعتم أنه قيل عين بعين وسن بسن، وأما أنا يقول فأقول لكم لا تقاوموا الشر، بل من لطمك على خدك الأيمن فأدر له الآخر أيضا، ومن نازعك ثوبك فاترك له الرداء أيضا، ومن سخرك ميلا فاذهب معه 2. هذا من باب يعني لا تقابل السيئة بالسيئة ولكن قابل السيئة بالحسنة. فهذا تشريعه إلى أن يأتي النبي الذي يبعثه الله تبارك وتعالى بالسيف، محمد صلوات الله وسلامه عليه. فعيسى لم يرسل بالسيف، وإنما أرسل برد الإساءة بالإحسان، ولم يحمل سيفا، وينزل في آخر الزمان بالسيف كما قال النبي والذي نفس محمد بيده لا ينزلن فيكم عيسى بن مريم حكما عدلا مقسطا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية، يعني لا يقبلها، يعني لا يقبل الإسلام أو القتل، ويؤذن بالصلاة. فشريعته عندما ينزل غير شريعته عندما بعث في أول يعني رسالته عليه السلام. فالنسخ واقع في شريعة في ديت. ثم جاء محمد صلى الله عليه وسلم بشريعة ناسخة لكل الشرائع السابقة وشريعة مستقلة صلوات الله وسلامه عليه. فهذا رد على اليهود الذين قالوا لا، الله لا ينسخ يعني شريعته، وإنما لأن النسخ هذا بدأ، فلبسوا للناس بين النسخ يعني في الأحكام والشرائع والنسخ في الأخبار. الخبر لا ينسخ. إذا أخبر الله تبارك وتعالى أن ثمة جنة ثمة نار، أنه من الإله الذي صفته كذا وكذا، أن ملائكته كذا وكذا، هذا لا يدخله نسخ. لا يقول الله تبارك وتعالى بعد ذلك لا، لن تكون هناك قيامة، أو لن يكون هناك جنة، أو لن يكون هناك نار، أو الأمر لن يكون هكذا، أو لا، بل الأخبار لا يدخلها نسخ، وإنما يدخل النسخ في الشرائع. فأخبرهم سبحانه وتعالى أن هذه التشريع الذي من تحريم الطيبات عليهم إنما لم يكن على يعني بني إسرائيل أوائل، على والذي حرمه قال جل وعلا كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل أحله الله لهم إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. هذه يعني تعبد خاص به، ولم يكن دينا مشروعا من الله تبارك وتعالى، وإنما هذه يعني تعبد أراد أن يعبد الله تبارك وتعالى به، أن يترك ما يشتهي وما يحب قرب إلى الله تبارك وتعالى. وهذا يجوز إذا كان الإنسان، حتى في شريعتنا يجوز إذا كان الإنسان مثلا يعني يحب شيئا وتركه يعني من أجل الله تبارك وتعالى، لا تحريما له وإنما قربه إلى الله عز وجل. كان يترك بعض الطيبات وهو قادر عليها من باب التقرب إلى الله تبارك وتعالى بها، تصدق بثمنها، يفعل هذا، يتركها لله، فهذا خير. هذا من قبل أن تنزل التوراة قال جل وعلا قل فأتوا بالتوراة إن زعمتم بأن هذه تحريم هذه الطيبات كان محرما على يعني بني إسرائيل من البداية. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين، فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. من افترى على الله الكذب، افتراؤه يعني خلقه، يختلق كذب وينسب إلى الله تبارك وتعالى من بعد ذلك، من بعد هذا البيان والإيضاح، فأولئك هم الظالمون. ظالم لأنه يضع الأمر في غير ما نصابه، متعدي، تعدى، إذ يختلق كذب ما له أساس ولا له حقيقة، ثم يعني ينسبه إلى الرب الإله سبحانه وتعالى. قال جل وعلا قل صدق الله، قل لهم صدق الله في كل ما يخبر به سبحانه وتعالى وكل ما ينزله جل وعلا، فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. يعني تعالوا، ما هذا إبراهيم الذي يعني تفخرون بأنكم تنتسبون إليه وتؤمنون بأنه الأب الذي باركه الله، أبوكم الذي تؤمنون أنه أباكم الذي باركه الله تبارك وتعالى وأعطى هذه البركة، وأن ما نالكم
من بركات ومن خير إنما هو من طريقه. هذا إبراهيم. تعالوا إلى طريقه إذن، تعالوا إلى طريقه. قل صدق الله فاتبعوا، يعني معشر اليهود والنصارى، ملة إبراهيم الذي كان حنيفا مائلا عن كل طرق الشرك وسائرا في طريق الله تبارك وتعالى، وما كان من المشركين. لم يكن يعني من المشركين، بل كان موحدا لله تبارك وتعالى، لا يعبد إلا الله تبارك وتعالى. والنبي جاء بدين إبراهيم، الحنيفية السمحة، ملة إبراهيم، التوحيد الذي دعا إليه الخالص. فتعالوا انتسبوا إلى هذا الأب الذي تفخرون به وتنتسبون إليه، لكن انتسابكم إليه زور وبهتان، وذلك أنكم تقولوا أنكم أبناء إبراهيم وأنكم ولستم على ملته، كما جاء أيضا على لسان عيسى في الإنجيل: أنتم لستم أبناء أبيكم إبراهيم بل أنتم أبناء الأفاعي. كان المسيح عليه السلام كما جاء في الإنجيل الموجود الآن يقول لليهود: يا أبناء الأفاعي لستم أبناء أبيكم إبراهيم، ما أنتم أبناؤه. يعني وذلك أن ابنه الحقيقي من كان على دينه وكان على ملته، وإلا من كان من نسله ثم انحرف إلى طريق الشيطان فإنه لا ينبغي أن ينسب إلى إبراهيم. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. القبلة حولت إلى مكة. مكة أشرف موقع في الأرض، وإذا كان اليهود يقولون بيت المقدس، فبيت المقدس نعم بناه إبراهيم، لكن أي مسجد بنى أولا؟ بنى الكعبة أولا. الكعبة قبل بيت المقدس، وهي أشرف، والكعبة أشرف منها وأعظم منها، وهي الأصل الذي ينبغي أن يعني يلتقي الجميع حوله. ليست هي كعبة العرب يعني فقط اخترعها العرب، بل بناها إبراهيم أبو الأنبياء عليه السلام. إن أول بيت يعني وضع لعبادة الله تبارك وتعالى في الأرض للذي، إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. بكة هي مكة، وقيل سميت بكة لأنها تبك الناس، ومعنى تبكهم بمعنى أنها تضغطهم، وذلك من اجتماع الناس فيها وإتيان الناس. الله تبارك وتعالى شاء أن تكون هذا ملتقى العالم منذ إبراهيم عليه السلام، فإنه قد أذن في الناس بالحج. قال له الله تبارك وتعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا راجلين ماشيين، وعلى كل ضامر يعني من الحيوان يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. فمنذ دعا إبراهيم إلى حج بيته والبيت يحج ويأتيه الناس من كل مكان، وقد حجه جميع الأنبياء بعد إبراهيم، كلهم حجوه وأتوا وسعوا إليه، فالكل سعى إلى هذا البيت وجاء من الأنبياء. بل كان يحج كذلك حتى في زمن الشرك، لما أشرك العرب ووقعوا في الشرك والكفر، ومع ذلك ظلوا معظمين لهذا البيت يأتونه مع شركه. ومكة بلد يعني اختارها الله تبارك وتعالى اختياره، له الحكمة في ذلك. ليست بلدا فسيحا يعني مبسوطا، يعني مبسوطة أرضه، وإنما هو جبال وشعاب يعني بين هذه الجبال. وبالضرورة لا بد أن يعني إذا جاءت هذه الجموع لا بد أن تتزاحم يعني في شعاب مكة، فهذا من صفتها. وكذلك تزاحمهم حول البيت طوافا، سعيا بين الصفا والمروة، رميا للجمار، حشرا في منى، وفي جمع مزدلفة، ثم في المناسك لا بد أن ينطلقون من منسك إلى منسك في أوقات مخصوصة معلومة. فهو بكة. هذه نوع من صورة
من صور العبادة التي اختارها الله تبارك وتعالى دي. ومع هذا يعني العناء والجهد الذي يكون فيها تغفر السيئات وتغفر الذنوب، كما جاء في الحديث أن الله تبارك وتعالى يباهي الملائكة بيوم عرفة ويقول لملائكته انظروا عبادي أتوني شعثا غبرا ضاحين. ضاحين جمع ضاحي، والضاحي هو الذي يعني أضحى، جاي من بلوغ الضحى، أضحى عليه النهار وهو يعمل ويكيد ويشتغل، فيكون هو الظامئ المتعب كأنه اشتغل طول النهار إلى أن جاء وقت الضحى وهو في العناء والتعب. ضاحين أشهدكم أني قد غفرت لكم. فالشعثة والغبرة والتعب الشديد بهذا، هذه عبادة، صورة من صور العبادة التي يحبها الله تبارك وتعالى، لأن فيها خشوع والذل لله تبارك وتعالى وتحمل المشاق في سبيل الله تبارك وتعالى. لعل هذا من معاني بكة. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركة. بيت مبارك بكل أنواع البركة، مكان للهداية، مكان لحصول الأجر والثواب العظيم. فالحاج منذ أن ينوي نيته ويخرج من بيته بكل خطواته إلى أن يعود، هذا في أجر ومثوب من الله تبارك وتعالى. ثم إذا حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه، استأنف حياة جديدة، كأن وضع كل ما كان له من الذنب خلاص خلف ظهره واستأصله الله تبارك وتعالى له. من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. اجتماع المسلمين حول رمز واحد يقيمهم وعلم واحد وهو الكعبة، وتوجه الجميع إليه من كل مكان في الأرض، يتوجهون إلى هذه البنية. هذا تأليف للقلوب، جمع لها، مشاركة، دول كلهم يشاركون، نشترك في عبادة رب واحد سبحانه وتعالى، في الصلاة إلى هذا العلم الواحد الذي يجمعنا، أمة واحدة. كل معاني البركة يعني جمعها الله تبارك وتعالى في هذا البيت. مباركة وهدى للعالمين وهدى هداية، هداية بكل معانيها كذلك، هداية من البيان والإرشاد، وهداية من التوفيق إلى يعني طاعة الرب تبارك وتعالى. فالله جعل هذا البيت للهداية، فكم من ضال عندما جاء البيت هداه الله تبارك وتعالى، كم من شخص لم يدخل الإيمان حقا في قلبه لما حج حجا صحيحا وأتى البيت وذل لله تبارك وتعالى فطاف بهذه البنية وسعى بين الصفا والمروة، يعني سكب الله تبارك وتعالى في قلبه النور والتوفيق. وهدى للعالمين، للناس أجمعين، للناس أجمعين. هذه دعوة من الله تبارك وتعالى إلى اليهود والنصارى أن يأتوا إلى ملة إبراهيم وإلى البيت الأول الذي بناه إبراهيم، الذي رفع إبراهيم بناءه ورفع الله تبارك وتعالى منارته ليلتفوا ليكونوا مع هؤلاء المؤمنين في حول يعني هذه الكعبة التي أقامها الله تبارك وتعالى. وفي هذا طريق الله تبارك وتعالى الواحد المستقيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركة وهدى للعالمين فيه آيات بينات. الله جعل فيه آيات بينات على أنه بيته وأنه مبارك على هذا النحو. في هذا البيت آيات بينات. أول شيء مقام إبراهيم. مقام إبراهيم بصمة موجودة، مقامه مكان قيامه، وذلك أن الله تبارك وتعالى ترك أثر قدمي إبراهيم معلمة في الصخر، صخرة وقف عليها إبراهيم يعني علمت غاصت قدميه في هذا الصخر ووضعت يعني العلامة، فهذه يعني قدماه. وتوارث يعني أبناء إبراهيم من إسماعيل هذه الصخرة موجودة وبقيت
حفظها الله تبارك وتعالى: فيه آيات بينات مقام إبراهيم. فهذه كأنها بصمة وعلامة موجودة، هذا أثر أبيكم إبراهيم أيها يعني اليهود بني إسرائيل جميعا، فإن إسرائيل هو ابن إسحاق ابن إبراهيم، وكذلك أنتم العرب فإن العرب كلهم أبوهم إسماعيل عليه السلام. هذه أثر أبيكم جميعا. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، مقامه على هذا الصخر، وقيل إن هذا الحجر الذي علمت قدم إبراهيم فيه كان هو الحجر الذي يرتفع به لبناء البيت. لما ارتفع يعني البناء كان الله تبارك وتعالى هيأ له هذا الحجر ليقوم به دون أن يكون هناك سقالة وأعواد يقوم عليها، كان يقف عليه فيرتفع ويدور حول البيت ليكمل بناءه. وقيل في معنى مقام إبراهيم مكان إقامته، فإن إبراهيم أقام في هذا المكان وقام فيه لله تبارك وتعالى يعبد الله تبارك وتعالى. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. من دخل هذا البيت كان آمنا. هذه آية ربنا سبحانه وتعالى جعلها، وهي وضع المهابة والهيبة في مكة المسجد الحرام، بأن يهاب الناس العدوان فيه والحرب فيه، وعلى مدار التاريخ يعني على مدار الزمان هذا هم العرب مع كفرهم وشركهم. بعد أن دخل لهم الشرك بعد ذلك عمرو بن لحي الخزاعي هو الذي بدل دين العرب، وإلا في العرب من البداية كانت أمة مؤمنة بعد إسماعيل عليه السلام على التوحيد، ثم لما غلبت خزاعة على البيت وطردوا قريش، وجاء أحد قادة خزاعة وهو عمرو بن لحي الخزاعي، وكان قد حصل له مرض فذهب إلى الحمة في الشام، ورأى الناس هناك يعبدون الأصنام فأعجبه يعني هذا الأمر، وحمل من أصنام الشام وأتى به إلى الكعبة وقال لهم إن لخزاعة وللناس وللعرب إني رأيت الناس يعني يعبدون هذه الأصنام، ونصبت الأصنام من ذلك الوقت. ثم انتشرت في العرب حتى أصبح لكل قبيلة صنم، بل في كل بيت صنم، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: أول من بدل دين العرب عمرو بن لحي الخزاعي، ولقد رأيته يجر قصبه في النار، قصب أمعاءه يعني في النار. هؤلاء العرب بعد أن وقع الكفر فيهم والشرك فيهم، إلا أنهم ظلوا كذلك معظمين للبيت، يهابونه يخافونه. كل العرب كان العربي الجاهلي الكافر بالله بمعنى الكفر بالبعث يعني، لكن إذا رأى قاتل يعني أبيه أو أخيه من قتل أباه أو أخاه، إذا رأى في مكة امتنع عن أن يأخذ ثأره منه حتى يخرج خارج الحرم. إذا خرج خارج الحرم عند ذلك يقاتله ويقتله. فالله جعل له أمن وجعل له مهابة، وقال: ومن دخل، قال الله دي من الآيات البينات في هذا البيت: ومن دخله كان آمنا. ثم قال جل وعلا: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيل. هذا من الآيات كذلك أن الله عز وجل يعني فرض حجه على الناس، وكان الناس يحجونه كذلك، حتى مع الكفر والشرك كان الناس يحجونه. ثم قال جل وعلا: ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. أدركنا الوقت في هذه الحلقة، وبقي معاني في هذه الآية نكملها إن شاء الله في حلقة آتية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.